السلام عليكم. واحد الركبة راكبين عليها الجزائريين واللي كيحرضوا بها لا في المدارس ولا، وهي مسيطرة لهم على الدماغ ديالهم، وهي كما يلي. وبغيت الجزائري تبعني مزيان بالعقل، وراه متبعيني بالكلام اللي كنقول راه هو اللي كاين. والله يرحم بالبلة، الله يرحم بالبلة، رغم كان الحرب بيناتنا في وقت ما، كان مني حليت عيني كنسمع بالبله في هذاك الحرب، بالبله اللاعين الغداريه اللي قلتي كلام نهار، لكن طلع رجل في الاخر، رجل بالبله رجل، لانه ما نكرش الجميل، ما نكرش الجميل. بومدين هو المصيبة اللي تشرى، بومدين هو اللي تشرى، هو اللي خرج على الجزائر، هو العميل المجتهد. ولكن شو الله سبحانه وتعالى في الاخر اش دار ليه؟ مسموم مات بالسم، مشى حتى روسيا ما عرفوش باش مات، موتة مشوهة ومعذبه، لانه غش الشعب الجزائري وطحنه، عميل مباشرة مع العائلة الكبيرة سيني معاهم باش يبقى في الكرسي ديالو كطحن والجميلة ديالك وكلشي ديالك، وما كاينش اللي يمسك. عندي معاك هذا اللي تكلم معايا جزائري، كنت واحد الخطرة توضرت في لو هافر، كنت واحد الجزائري سكران وبغيت باش يعطيني منين ندوز وكا، والغيوب ساعتو والله كيتبنى واحد لي شالي ندوي معاكم. هو كان ملي قلت ليه مغربي لاح ديك العتله وعنقني، قال لي الرجال، قال لك انا كندير، كيدير شي، كان كيدير اما sergent شي حاجة gradé في الجزائر. قال لك بان كنا شادين tranchée حنا المغاربة، والمغربي كيوريك كيفاش دير القرص، المغربي كيوريك كيفاش يدير القرص وكيفاش يدير القرص وكيفاش يتكرومبا. قال لك stage داروا لنا حنا واحد ال groupe، دوك الواعرين داروا من المغربي في ديك، ما يكذبش الراجل، علاش غادي يكذب عليا؟ والله سكران. وبقيت شاده من حد، هو يقول لي والله تشرب معايا، تشرب معايا، اتاي، بواحد السمية غير، نبطون، بحال نبطون. ودخلت انا وياه ومخلوع منه، دخلت انا واحد البريريكا بركنا وشربتنا كنتناقشوا على الموضوع. ف بومدين مني تابع بالبله، تابعو صديق ديال بالبله، ما كيعرفش صداقه هذاك المعمش، ما كي الا مشى حتى غرس فك عين كيقول لي غادي يقتل ولا غيدير لي شي مصيبة، الا مشى حتى غرس مسموم اسم خلق هو بومدين. علاش؟ فقير وكيمثل ديك القضية ديال مرضي مع ما وداك والخطاب كيتعطاه يسب فرنسا، بحال داكشي ديال التمييع، بحال اسرائيل كتقول لك عايرني وهذا هذا ولا. المهم شو الموضوع كيفاش دابا؟ الموضوع اللي كاين هو الحسن، كيقول لك الحسن الثاني الله يرحمه هو اللي امر باش يتخطفوا، باش يتخطف بالبله ودوك الناس ديالو، اي الثوار ديالو لفرنسا، هو اللي دابا هو الحوار. ها واخ سيدي، مني الحسن الثاني خطف امر فرنسا باش تخطفو، علاش بالبله سجنو؟ علاش بومدين سجنو؟ كان غير يتعدم، لانه كاين ناس اللي قالوا لا ما يتعدمش، غتبقى علينا وغادي يعاقب، خليو لصقوا ليه التهمة، لصقوها، نديرو الاشاعة بان الحسن الثاني وبومدين. علاش هادشي كلشي؟ كان كيخاف من نعماني شي واحد اسمه ولا شعباني، هذا فنو تحت من واحد الشجرة، هو وخو دابا هو في دعوه، كان كيخاف منه. وبلبلة كان باغي يديرو بحال النائب ديالو، وهو باغي يكون قريب لان صديق ديال بلبله. الطاقم ديال دوك الخونه، دوك اللحاسه ديالو، قال لي attention، واحد خينا غادي بلبلة راه غادي يدير لك الشطابه. بقى تابع ليا بلبلة كيفاش مني لقى هاد النهار l'espionnage لفرنسا. قال ليه بلبلة بغا يقوم بالصلح، بلبلة عاق في الاخر، عاق بغا يقوم بالصلح، بغا ديك الصحراء الشرقية ولا الغربيه. دابا كيقولوا لا، باغي يقول لهم بان مغربية وهذا ونص الصلح وصافي كلي، باغي يعطي الاراضي ديال المغرب بشار ولا شي اراضي اخرين. والله هادشي اللي كاين. وسول واش هو سجن، كان غادي يعدم بلبلة. غير شكون هذاك الجنرال اللي كان صديق ديال بلبلة هو اللي تدخل بطبيعة الحال جزائري، واللي كان من المعارضة ديال كان المعارضة اي ديال فرنسا، كان ضد فرنسا، وكان تكلم مع شي واحد صديق ديالو، قال لي هذا ال message هذا، وهذا السيد هذا راه غادي تبقى واش متعار على فرنسا. اي كان من فرنسا هو، عبد الله كان من فرنسا. التسمية ديالو نسيتها لي، ماشي توفيق، ماشي هو اللي فك بلبلة من الاعدام. ما نعش بومدين وحلات لينا، وبومدين تبع بزاف، قتلهم، قتل وحدين في المغرب. كانت عندي القائمة ديال القتل، كاين واحد الكتاب ديال المجرم بومدين، واللي كان كيخاف يتسرب داك اسمه الكشف ديالو، اللي قتل في فرنسا واللي تباع واللي المغرس خدم مع اول مجتهد اللي كان هو ديال اللي ما خلاش يتم الصلح. لو تم الصلح كانت الجزائر غتكون في واحد المستوى كبير. كانوا غيكونوا بجوج، كانوا غادي يكونوا بجوج الجزائر والمغرب هما الراس ديال العالمية، عالمية. المسائل غادي يكونوا استراتيجيين لان عندهم كل شيء وغادي يتنسقوا بعضياتهم. هذا البترول هذيك الساعة الاخر ما حمتوش اي شيء، غادي هادو غادي يهربوا بعيد بجوج، يهربوا بعيد. اسبانيا حتى هي، اسبانيا رغم اسبانيا. المهم ثلاثة اللي كانوا غيكونوا في الدول اللي غادي يحركوا العالم: اسبانيا، المغرب، الجزائر. وبقى هذاك الضغط ديال توصيات فرنسية الى يومنا، راه دابا مشى تبون لفرنسا، توصيات من فرنسا ما تخليش المغرب يسال. بطبيعة الحال من ديما داد. المهم هذا هو. ودابا دايرين والله الا كيحرضوا الحسن الثاني ودار هو اللي هادي هو اللي هادي، والدراري خايلين des vidéos كيطلع الطيارة وحرش على بلبلة والطاقم ديالو، ولكن كلشي سبحان الله العظيم تيبان. وكانوا هذاك شعباني مدرقينهم، اللي مشى تجبد شعباني تيتعدم. وواحد دار تبون في ايامات هذاك اللي مات صلاح، القايد صالح، كان واحد الطاقم في الكوبتر والتوصيات خصو يتضربوا، واحد الطاقم اللي تبارك الله الناس اللي هذاك اسمو فرنسا قالت لهم خصهم يتضربوا، لان كان واحد الحوار كانوا باغيين الكشف. هو داك اللي هرب لتركيا ورداتو تركيا، ما اسمو ما قنديلي ولا السمية ديالهم ما كان. انا كنقول لك مجرمين، وتبون مجرم، تبون العمود الفقري ديال اسرائيل في مجلس الامن. دابا هو اللي كيدافع عليها، هو جنوب افريقيا. كتكذب، جنوب هو جنوب افريقيا. ندوي معاكم، جنوب افريقيا كانت كتسلح اسرائيل، والى يومنا هذا هي في كذبوا واش توقف الحرب. هذا نقول كل شيء، تا اردوغان تا هو اسرائيلي، محمود عباس اسرائيلي، وما باش نقول شي وحدين. المهم لا فائدة في التاثر عليهم. وهذا هو اللي باغي نقول الجزائريين. راه ما كاين عرف التفقير، وغادي ندير شي وحدين غنعطيهم هذا المناوئ، النخبة ديالو، النخبة دابا ديال بانه غادي يعطي الشباب كذا والسكن، وهذا راه فضحوهم الناس ديال السكن كذا. السكن خداوتهم مع التفريقه ديال هذا الضوء والماء. هذا الماء دابا ما كاينش، الماء كتعاني، تشدوا الصف على ماشي على الحليب، ما كنا كان الحليب ساعة نقولوا يشدوا الصف. عام البن، عام البن وما كنتش عام البن كانت فيها رحمه. كيشدوا الصف على الدقيق، كيشدوا الصف على اي شي حاجة تابعه، على الفول، على العدس، على القمح، عباد الله، على القمح. وتعرفي وكذاب، هو قال لي ما غنرجع لكم الفلوس اللي منهم، غادي نعرف كيفاش غنرجع، غادي يعرف يرجعها لهذوك الناس ديالهم. رجع الفلوس ديال مرتك تبون اخوانا، تولي الجزائر اغنى دولة. داكشي اللي خونت ترجع، داكشي اللي داير، داكشي اللي مجهزة في تونس واللي مجهزة في فرنسا. فرنسا الفلوس ديال الطبون، ها وبومدين واحد العائلة اللي تحت شروط. واحد supérieur كان في الجزائر خاين تا هو ديال اسمه بنته، قال لي تاخذ بنته ودار كي ميسا البومديان ولا سكرا، وعارفين تيقول ليه تحت الباط ديال مرته، تقول لي برك برك السلسلة وسكر. ديما واحد البار معروف. ف المهم تعرف السمية فين تيبرك واحد المعروف، يقول لي البار ديال بومدين، يقول لك راه ديما برك فيه سكران والسيجار من الرقعة، السيجار وعروبي تنقولوا حنايا بدوي، ودخل ديك الحضارة ومشى لمصر شوية ترينا معاه، وراو شوية تا هما كيفاش. وبالبله هو اللي دفعوه لمصر، بالبله صديق ديالو قال له من بعد تجي وتكون هذا ندفعك الفيلق شوية، ما عقلش عليه كان غادي يعدمو، ما كيعرفش صديقه، عمش عينو غرزهم الله يرحمك كفموين شر الكتاب.